بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرس 12، الأخصائي الاجتماعي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. في هذا اللقاء أيها الإخوة الكرام ثناء ومدح النبي صلى الله عليه وسلم لزوجاته أمهات المؤمنين رضي الله تعالى عنهن، وسنذكر أمثلة ونماذج من مدح وثناء سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم لزوجاته أمهات المؤمنين، لنتعلم جميعا أيها الإخوة الكرام كيف يتعامل سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم مع زوجاته. ونحن اليوم بحاجة إلى أن نتعلم ونعلم الحياة الأسرية المحمدية في أسرنا والأسر المسلمين الأخرى بإذن الله تعالى. قال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عن أم المؤمنين خديجة بنت خويلد رضي الله تعالى عنها: وخير نسائها خديجة، ويقصد بخير نسائها أي خير نساء الدنيا في زمانها. وقال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عن أم المؤمنين عائشة بنت الصديق رضي الله تعالى عنها: فضل عائشة على النساء كفضل الثريد على سائر الطعام. ويمدح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أم المؤمنين زينب بنت جحش رضي الله عنها، لأنها كانت كريمة، كانت تعطي، كانت تنفق. فيقول عليه الصلاة وأزكى السلام: أسرعكن لحاقا بي أطولكن يدا، أي أطولكن يدا في الكرم والجود والعطاء. وينشر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فضل أم المؤمنين حفصة بنت عمر رضي الله تعالى عنها في عبادتها وطاعتها لله سبحانه وتعالى، فيقول: فإنها صوامة قوامة. بسيرته نحيا ونسعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.